بابا، مش عايز اي حاجه كده انزل اجيبها لك من تحت. لا اله الا الله، وانت ماله كده يا ابني؟ انت تعبان ولا حاجه؟ في ايه يا بابا؟ ما عادي يعني. طب افتح بقك كده اهو. هو بريحه بقه المعفنه، اقفل تاني. المهم يا بابا، عاوز حاجه انزل اجيبها لك من تحت؟ لا يا ابني مش عايز، ربنا يهديك يا ابني والله. طب الحمد لله. اقوم بقى انا اصلي السنه. الله اكبر. بعد الامتحانات. اخيرا خلصنا يا شيخ، اروح الكليه اخيرا. اما نكلم الواد عصام زلطه نساله على حجز الساعه كام كده. يا واد يا زلطه عامل ايه؟ الحمد لله يا اسطى. الحجز النهارده بتاعك ايه؟ الحجز النهارده يا زميلي الساعه 4 العصر. الساعه 4 حلوه قوي بقى، عشان انت ما طلعتنا بقى بالليل ونخربها طبعا. خلص يا حاج اخوك، عاوز حاجه؟ استنى يا حبيب قلبي. سلام. اخيرا يا جدع خدنا اجازه. اخيرا ايه يا جدع دي؟ والله انت كنت مسجون وخناق. يا سلام على الاجازه وحلاوه الاجازه والله. ايوه هو ده يا ابن الحقيقه، اتاكد.